يعطيكم العافية أعزائنا المشاهدين ومتابعينا على @q8_paddles في حسابنا بالانستغرام، وعلى قناتنا الجديدة في اليوتيوب Q8Paddles. اليوم راح نتكلم عن أحد منتجاتنا الأكثر مبيعاً، وهي الأديداس ماتش 3.1 2022. اليوم راح نتكلم عن مواصفاتها، راح ناخذ نظرة سريعة على شكل المضرب، لأن في كثير من عملائنا سواء كانوا من خلال الواتساب أو من الانستغرام أو حتى متابعينا ومشاهدينا كانوا يستفسرون عن المضارب الجديدة. ليش؟ خلينا نكون صريحين، لعبة البادل حاليا دولة الكويت لعبة جديدة، والكثير يعني حاب يتعرف على اللعبة أكثر ويشوف شنو هي المضارب أو شنو الاختلافات وشنو الأنواع والأسعار. طبعا راح نتطرق لها بإذن الله، تابعونا. هو الأديداس ماتش 3.1 2022 out of the box. هنقول unboxing فيديو يعتبر. ما شاء الله خوش مضرب من الشكل والألوان اللي تشوفونها معانا. صراحة ألوان الأديداس هذه روعة. احنا حاليا متوفرة لدينا في أحد منتجاتنا 3.1 من المضارب اللي صراحة أكثر مبيعا عندنا في Q8_Paddles. وصراحة الكثير من عملائنا أعطونا رأيهم خلال الأشهر اللي فاتت. طبعا أغلب اللي قاعد يشترون هالمضرب هم من فئة المبتدئين. المضرب طبعا لو نتكلم عنه بزيادة، في بعض المعلومات اوريدي عليها، تمام، اللي هو وزن المضرب إذا تشوفونه هني اللي هو 360 إلى 375 جرام، والثيكنس 38. وطبعا راح نتكلم عن طوله تقريبا 45 سنتي، حتى راح نقيسه بعد شوي مع بعض، راح نشوف وزنه. تمام. المضرب يعتبر من فئة المبتدئين لأولا خفته ونوع الماتيريال المصنوع داخل البادل نفسه. في شيء اسمه ايفا سوفت موجود هني، سوفت بيرفورمانس، وهذا السبب علشان فئة المبتدئين اغلبهم يعني علشان يتفادون الإصابات خصوصا بالايد وهنقول معصم، حتى بالكتف والذراع بشكل عام، تمام، والكوع. طبعا ان امتصاص الكرة وقت الضربات تكون اقل واخف وفيها كنترول اعلى. في شيء اسمه هني راح نتكلم عليه في فيديوهات لاحقة، شيء اسمه السويت سبوت. السويت سبوت تمام ساير بالميدل تقريبا هني حق ضربات، خلينا نقول اللي هي السماشينج، الشبسات الى اخره من هذه المواضيع. تمام. الاستراكشر هو رينفورست، ما شاء الله صلب وقوي. تمام. والكثير من يعني عملائنا قالوا انه صدق لقوا وايد خفيف بالتعامل مع الكرة. تمام. حتى قصات الكرة، القصة نفسها يعني فيها كنترول كبير، يعني خصوصا حق فئة المبتدئين. طبعا هني للحين مغلفة، وعندكم هو السيفتي شو اسمه سيفتي كورد، خيط الحماية. احنا دائما ننوه عليه في فيديوهاتنا او تشوفونه في بوستاتنا اللي موجودة بالانستغرام. لو نتكلم اكثر عن المواصفات، ادري الكثير منكم حاليا يبي يعرف مواصفات المضرب. طبعا مواصفات المضرب هو مسمينه ليفل اللي هو الديسكفري. حاليا اديداس مسمينه ليفل ديسكفري، يعني توك مبتدئ، توك داش على اللعبة. واغلبنا هني بالكويت فعلا احنا تو داخلين قاعد نتعلم اكثر بهاللعبة يوم عن يوم. الجيم ستايل اتاك. ليش اتاك؟ عندك انت السويت سبوت، يعني خلينا نقول الشيب اللي هو التي دروب زين اكبر من الناحية هذه، فانت لعبك راح يكون هجومي اكثر. الفورمات اللي يتكلمون عنه شركة اديداس ان هذا تقدر تلعب فيه اول راوند، يعني اذا سواء ديفنسيف او اوفنسيف، وراح تتعلمون مع هالاماكن في اللعبة اكثر واكثر ان شاء الله من فيديوهات الجاية.
البالانس سلايتلي يعني يكون من فوق صوب الراس. زين ليش؟ هو تصميمه ما دام السويت سبوت صاير فوق عندك اريا اكبر هني فشويه صاير ثقل فوق. تمام. عندنا يعني خلينا نقول البروتكتور قلنا ستاندرد، ويا الربر اللي احنا تكلمنا عنه اللي هو الايفا سوفت برفورمانس. هو صراحه من نوع اللي المواد اللي صراحه تخليك يعني حاس ان تكون كومفورتبل، خصوصا لما تضرب الكره وتستلم كره، يعني من هالامور حتى لما انت بتصد كره. توصياتنا، وراح دائما نقول بنهايه فيديوهاتنا ان توصيات المضرب هذا روعه حق خلينا نقول جميع الفئات بشكل عام. حتى لو كان عندك باك جراوند كبروفيشنال في التنس او تنس ارضي، يعني تنس ارضي، تنس طاوله، كره ريشه، تمام، ما يخالف نقول حق الجماعه كلهم على عيننا وراسنا، لكن كلنا احنا عندنا خبرات بهاي الالعاب. لكن لما دخلنا في عالم البادل الماتيريال غير، ما في شبك، لو تضغط عليه يعني هذا فوم يعتبر او نوع من الربر. التكنولوجيا اللي تستخدم، الطبقات اللي تستخدم داخل البادل غير بشكل كبير عن حتى انواع البادلز الثانيه، العاب يسمونها البيتش بادل وغيره. تمام. فاحنا نقول حق جميع متابعينا ومشاهدينا وحتى اللي شروه اللي قاعد يجربون، دائما نقول المضرب لازم تجربه اكثر من 10 يوم، نقول 10 ساعات، راح تاخذ يعني فيل على الوزن المضرب. بعدين نقول حق متابعينا وعملائنا اخذوا مضارب اصحابكم، زملائكم، اهلكم، اهاليكم، وتشوف الفرق. لعبوا جيم مثلا، او خلينا نقول يعني على الاقل ربع ساعه في مضاربهم، وتشوف الفرق. هل في فرق بينه وبين المضرب اللي انت قاعد تلعبون؟ الاحساس. ليش بالنهايه كل شخص له وجهه نظر معينه. ليش التحدي اللي قاعد نواجهه وقاعد نسمع من عملائنا ان لما تجي من خلفيه تنس او تنس ارضي وكره ريشه وتمسك مضرب البادل راح يختلف عليك اختلاف نهائي. فراح تظل تحاول تكتشف اللعبه اكثر من خلال تغييرك البادل راكت لاكثر من مره. واحنا نقول يعني بدل ما تصرفون فلوس وتقطون على شغله لين الحين انتم مو متاكدين منها، يفضل ان تجربون. اول شيء تاخذون شيء بيجنر، وشوي شوي تجربون من اهاليكم وزملائكم، لما تشوفون شيء مناسب لكم وتعرفون المواصفات اللي انتم تحتاجونها، خصوصا اذا تتابعونا على الانستغرام وعلى يوتيوب، يمكن راح تحصلون الشيء اللي يناسبكم ويناسب مستواكم في لعبة. مثل ما وعدناكم قلنا راح نقيس المضرب، نشوف وزنه فعلا هو نفس ما هو مذكور، اللي هو من 360 ل 375. ليش في فروقات؟ يمكن عشان التغليف. تدرون من المصنع يكون في دائما في يعني تولرنس بسيط، بلس اور ماينس 2 او 2.5%. فالحين لو نبي نقيسه، تمام، ونطالع 300، ما ادري اذا يبين 366. لو ارفع لكم شوي 300 مرة ثانية 365، يعني لاحظتوا انه تغير شوي، او 66، يعني خلينا نقول 366، وهو نفس ما تقريبا مذكور هني ما بين 360 و 375. لو نبي نقيس مثلا على سبيل المثال تليفون، تليفون احد التليفونات ما نبي نذكر اسم الماركة، لو نلاحظ انه هو تقريبا يعني خلينا نقول قريب على حتى وزن التليفونات. انا ادري انه ماخذ تليفون شوي ثقيل، بس هذا اللي قاعد نستخدمه الحين حاليا. فهذه احد التليفونات، ونقول انه صراحه وزن المضرب روعه. زين، وفي يعطيكم العافيه، وان شاء الله استفدتوا معانا. تمام، وان شاء الله نشوفكم على فيديوهات جايه بالطريق. واذا عندكم اي تعليق او اي مضرب حابين تستفسرون عنه، احنا حاضرين ان شاء الله، وراح نلبي طلباتكم بأقرب وقت. سلام.